السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. اليوم عندنا شرح برنامج يكشف من متصل وياك بالشبكة، باختصار متصل وياك بالراوتر. ندخل على البرنامج ونشوف ميزاته. هذه البرنامج ندخل عليه نشوف ميزاته. هذا البرنامج يوفر لك تشوف منو متصل وياك بالشبكة. هاي ال IP، هذا ال IP مال جهازي، ال IP يات هاي مال الموبايلات المتصلة وياي بالراوتر. مثلا ندخل على هذا ال IP، يعني الجهاز، دوس هنا ping، هاي يخليك تشوف ايش قد ساحب هذا الموبايل من قوة الشبكة. والله يحمل شوية. انتظره يحمل. هاي الموبايل ساحب 2% من قوة الشبكة، ساحب 2% من قوة الشبكة. إن شاء الله انتهى درسنا لهذا اليوم. إن شاء الله أحط لكم الرابط أسفل الفيديو بالوصف. انتهى درسنا لهذا اليوم، لا تنسوا دعمنا ب like واشتراك. وكان وياكم أخوكم حسوني، قناة محترف الأندرويد، وشكرا.